الله تعالى وملائكته وأنبيائه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدنا محمد وآله وصحبه عليه وعليهم السلام.
الأولين والآخرين وصل على سيدنا محمد لا إله إلا يوم الدين صل على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين طاعتك الأجمعين وارحمنا معهم اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا إلى الخير توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين